بصوا يا جماعه، كل اللي عايز بط وطيور هيجي هنا سوق التلات المرج. اسعار الطيور هنا على بعضيها عند ام احمد، والاسعار حلوه يا ام احمد. الدنيا مريحه، ولا في بيع ولا في شراء. ايوه، اسعار الطيور كلها نزلت، وعندها الوز وعندها الرومي. الله اكبر، ورينا الرومي الضخم. فريد شوقي. فريد شوقي نهارك ابيض، هيجي يتخانق معانا فريد شوقي الله يرحمه. بصوا يا جماعه، عندها جميع انواع الطيور. كل اللي عايز هنا بجوار مترو المرج القديمه. وما تنسونيش باللايك والفيديو كامل فيه الاسعار كلها على قناه مامتي طباخه على اليوتيوب.